ضبط تدفق الملمع لغسالة الصحون هانسس أو هيتاشي أو أي غسالة صحون أخرى. أول حاجة بندوس على القائمة دي، بيظهر معانا رقم واحد. بنيجي علشان نزود أو ننقص بندوس على الأسهم يمين وشمال. بتغير معانا صفر، وبعد كده بتغير بي 2 وبي 3 وبي 4. علشان تختار أفضل اختيار بتختار بي 2 ده، بيكون مناسب كويس. بعد ما تختار الاختيار اللي انت حسب اللي انت محتاجه، بتدوس على القائمة مرة تاني علشان تثبت هذا الاختيار. بعد تثبيت الاختيار خلاص كده انت ثبت، بتدوس على تشغيل وتبدأ تشتغل.